ذكرتيني بشغله. انا كان منى عيني اكون طيار حربي. اوه. اي بس كنت قوطي بالرياضيات، يعني اقول لكم بصراحة. زين يعني، وكانت شو اسمه الرياضيات مو الحين اكبر منه اصغر منه، تذكرونه ولا ما تذكرونه؟ ايه اكبر من اصغر. فما كنت احب الرياضيات ابدا. صح. فيلا يا دوب هوبا لا الاكبر يعني كذي مفتوح بياكلك، الاصغر إيه. حرف الكاف. ما ادري، اصغر كنا حفره يومه شنو ما اعرف ايش. فكل ما اشوف طيارة حربيه اقول الله. بيني وبينك ترى الرياضيات معقدة الكل، انا واحدة منهم يعني. اي بعدين دشيت الداخلية وتخرجت بالداخليه، وبعدين دشيت التجارة ويعني شوف الحياة ربك يقسم لك. صحيح. تمر. صحيح صحيح. يعني يا انه تشعلل وياك يا انه هم راح يجيك. إيه. يعني صح. ربك ما ينسى احد. ايوه.